انه شخص مثلي مسمى حاله اسم بنت وطالب ايه، لا ما اعتبرت انوثي مرض، اعتبرت انه عنده حاجة انه يكون امراة. انا معني بمعركه الحريات في لبنان. الحرية تقتضي أن لا نتدخل في شؤون راشدين اختارا ما يريدين، اختارا السلوك الجنسي. يعني لهم حرية طلب الزواج. بحس بميل. شخص بحبه صار لي 4 سنين ونص ومتعلق فيه وبغار عليه وبموت عليه، وهي عم بحكيها على الكاميرا. كل شيء. وانا بدي شيء اثبت شخصيتي انا وياه، واذا بيوافق الشيخ يكتب لنا كتابنا انا موافق هلا. دينك يرفض هذا الشيء. انا ادعوك الى التوبة الى الله عز وجل، ادعوك الى ترجع الى دينك وضميرك وعقلك. هو يقول لا تهدني من احببت ان الله يهدي من يشاء. الى الحق والى الفضيله. مضبوط شيخنا؟ لا تهدي من احببت ان الله يهدي من يشاء. وانا اذكرك. اذكر انما انت تذكر. بان فعلك هذا فعل. بس بدي اعرف اذا اهلك هلا شافوك هن موافقين على هذا الشيء؟ هيدي حريتي انا، هيدي حياتي انا، مش حياة اهلي، صح ولا لا؟ هيدي حريتي انا وياه، نحن اخترنا هيدا الشيء وبدنا نكفي.